ما كاينش اساتذه، ما كاينش اكتظاظ في القسم، كاين 50 55 واحد. غنخرجوا باش نناضلوا على هادشي، باش نديروا ماشي هادشي بحال المؤسسة اللي كاينه في تمازر، الاساتذة كاع ما كاينين، هاد الاساتذة ما كاينينش. بغينا نناضلوا مع التعليم، ماشي التعليم. لان التلاميذ ديال المغرب فاقوا عاقوا ظروف التعليم اللي كيعيشوا في هذا المغرب هذا، لانهم عياو من الاكتظاظ اللي 50 واحد كيقرا في القسم، لان التعليم ما كاينش. شحال من استاذ جا في هذا المغرب، لان كلشي يحققوا لنا جميع المطالب اللي مطالبين بها التلاميذ ديالنا. ديال ال transport ديال ال scolaire الدراري، انهم غادي يجيو اللي خلاه غادي يخرج من 12 وقاري مع الجوج، انه تيصدق تيجيب الماكلة ديالو وتيتغدى برا، عوض انه غيدخل مع الجوج. ولكن علاش حنا هادشي كلشي، علاش حنا خارجين نهار 18؟